كل سنة وانتم طيبين، رمضان مبارك علينا جميعا يا رب. النهاردة نزلت لكم وصفة الفول عشان نعمله احسن في البيت، ما نجيبوش من بره. بجد كان طعمه خطير، طريقته سهلة وبسيطة جدا. اول حاجة ان انا قعدت غسلت الاول نص كيلو من الفول، حطيته وحطيت عليه ربع كوباية من الحمص. هغسلهم كويس جدا مع بعض، بعد كده هنقعهم في مية مغلية من بالليل للصبح، او ممكن لو انت عايزة تسرعي الموضوع يعني خليه 6 ساعات بس، هيبقى نفس النتيجة. وافضلي قلبيه كل شوية، اول ما المية تبرد حطي مية مغلية تاني. بس انا كده سبتهم من بالليل للصبح، والصبح اول ما صحيت رحت صفيت المية كلها وحطيته في الحلة اللي هشتغل بيها، وحطيت عليه ليمونة كبيرة مقطعوها قطع، وحطيت عليه حبة من الطماطم، وهحط عليه ربع كوباية من الفول المدشوش وربع كوباية من العدس، وهحط جزرة مبشورة. اخر حاجة خالص هحط 3 فصوص من الثوم. وبعد كده هزود بقى مية مغلية، هنشتغل بحلة ضغط، هنحط المية بتاعتنا كاملة، هنغطي الفول بشوية كمان، وهنقفل عليها لمدة ساعة ونص على النار. هنعلي النار ياخد غلوة، بعد كده هنخلي النار زي الشمعة بالظبط. هتشتغلي بالدماسة نفس الموضوع، كل ما يحتاج مية هتحطي مية. ده الفرق بين حلة الضغط والدماسة، ان انت يعني انت عندك القدرة ان انت تفتحي عليه وتشوفي محتاج مية ولا لا. انما حلة الضغط بنغطيه بالمية وبزيادة كمان شوية فوقيه. هسيبه بقى الاول ياخد غلوة، ومش هحط الغطا بتاع حلة الضغط. وبعد كده اول ما ياخد غلوة لو في اي ريم بشيله، وبعد كده بقفل عليه على طول بالغطا بتاعها. كده انا خلاص اديته غلوة، قفلت بقى عليه وخد ساعة ونص على النار، وكان معايا يا جماعة بالمنظر ده، بجد خطير. يعني استوى كويس جدا الفول. آم، اللون بتاعه بالنسبة لي انا عاجبني قوي. هطحن بقى شوية وهصفيهم، وهخلي يعني شوية حب وشوية هخليهم مطحونين. مفيش لا انضف ولا احسن من انت تعملي حاجتك في البيت، اللي هنحط عليه حاجة تسرعه ولا هنحط عليه مواد حافظة ولا اي حاجة. الكمية دي هتديكي لمدة اسبوع، تعمليه وتخليه كل اسبوع عندك في رمضان. جربوه بالطريقة دي وان شاء الله يعجبكم، ونشوفكم تاني على خير في فيديو قريب، وباي باي، كل سنة وانتم بألف خير يا رب.